شاء الله عندنا برنامج 2022 حوالي نفس الكمية ان شاء الله، حوالي 100,000 قطعه اللي تروح لايطاليا ان شاء الله. هذه عجبته، هذه 34 مليون، 34 مليون، 30. قل من l'importation كي تجيب. قل من l'importation، وتحبوا ديروا في الانترنت دوك على المباشر. vente كاين. bien sûr. يجيك واحد من التماراسي يشريها. تحت له en panne، est-ce que قال détaché في التماراسي؟ 100%، وقطاع الغيار متوفرة 90%. ماشي نتيجة صناعة موطنة على مستوى ولاية سطيف، ما يبين الإمكانات الكبيرة ويبين القدرات الهائلة الموجودة في هذه الولاية على قدرة وإمكانات المنتوج المحلي السطايفي.